السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر معكم واحد 2 شكيلات ديال الحلوى اللي كيجيو زوينين واقتصاديين وراه معروفين، ماشي شي حاجه جديده، ولكن اليوم راجلي بغى الحلوى ديال ريش بوند وقلت نزيد معها شي شكيل ان شاء الله، وقلت نزيد معها الحلوى ديال الرخامه حتى هي اقتصاديه وحتى هي كتوجد بسرعه وبدون فرن. وقلت علاش لا نشارككم مع البنات اليوم ان شاء الله يا ربي. واول حاجه البنات مشيت للهريت قديت داكشي اللي خاصني الحلوى. واول حاجه نبدا معاكم بها هي الحلوى ديال الرخامه. نشوفوا شنو غادي نحتاجو لها ان شاء الله. اول حاجه احتاجيت كيلو ديال الكاوكاو، درتو في لاطه اللي ندخل الفران باش غادي يتحمر. غنحتاج له 2 علب ديال البسكوي. بسكوي كيدير كل علبه ب5 ديال الدراهم. كاوكاو بطبيعه الحال الغليظ ماشي داك البلدي الحمر. هنا اللي بغى يدير نصف الكميه دير نصف الكميه، دير نص كيلو د الكاوكاو وعلبه فقط ديال البسكوي. عندي هنا 3 دراهم ديال الشكلاط الابيض للتزيين، وعندي هنايا نص علبه ديال الشكلاط الكحل، وعندي قريعه ديال العسل باش غادي نخلط. بغيتو ديروه بالكراميل خلطوه بالكراميل. هنا دائما البساطه على قد الحال، كل واحد كيمشي على قد الاستطاعه ديالو. هنا اول حاجه درت كاوكاو يتحمر، وجبت البسكوي وغنديرو في بلاستيك وغادي نهرسو غير بالدلاك. بالنسبه اللي عنده داك الهاشوار ولا عنده الروبو يطحنوا بهم. انا عندي غير المولينكس العاديه داك الصغيره، وصراحه ما كطحنوش مزيان، اما كطحنوه مزيان بحال الطحين وكيبقى فيه الطروفه كبارين. يعني هاد الطريقه هذه عمليه، وهاد الحيله هذه عمليه، وصراحه كطحنا كلشي في دقه واحده وكيجي زوين بزاف. يعني كيجي يبقى فيه داك الطريفات حتى هما كيجي المذاق ديالهم زوين بزاف في الحلوى ديال الرخام. المهم هنا راه طحنت البسكوي ديالي مزيان، وخا يبقى فيه داك الطريفات راه خليهم كيجي المذاق ديالهم. دابا تشوفوا الشكل ديالها من بعد كي غادي يجي داير، كتجي زوينه بزاف بزاف. هنا درتو في خويت الخليط ديالي في اناء، اولا البسكوي ديالي خويته في اناء. وبطبيعه الحال راني كنطحن البسكوي راني راده البال للفران كل مره كنحرك الكاوكاو باش ما يتحرق لي شي ما يتحرقش. هنا الكاوكاو بعد ما تحمر خليته حتى برد البنات، لان ملي تيكون سخون راه ما تيتقشرش دغيا، تيبرد وعاد حيدوا داك القشره ديالو كامله. كما كتشوفوا حمروه مزيان باش يجيو اللون ديالو مذهب، وكيجي داك اللون ديال الرخامه كيجي اللون ديالها ذهبي. كتجي زوينه، ما تخليوش خطر باش ما يعطيش داك المذاق ديال المروره. وتا بقات لكم مده طويله بحال اللي كتغوى كتعطي واحد الريحه اللي خايبه. المهم الاحسن حمروه مزيان. هنا جبت المولينيكس وكنطحن الكاوكاو ديالي كما كتشوفوا. هنا كما شفتوا لا خليته غير شي شويه، طحنته غير نص طحنه كيبقى الكاوكاو فيها صحيح. لا طحنته بغيت نطحنو مزيان شويه كيطحن مزيان. المهم حتى هكا ماشي مشكل، اللي عنده كما قلت لكم داك الروبو كيطحن مزيان، ولا داك الهاشوار كطحن مزيان. هنا خلطت الكاوكاو ديالي كيلو كامل مع داك البسكوي، وبقيت كنضيف بالعسل، كنضيف العسل وانا كنخلط على هاد الطريقه هذه. يعني هاد الحلوه هادي راه سهله، 4 مكونات: كاوكاو والبسكوي والعسل والشكلاط. هنا البنات غادي نحيد هاد المعلقه ديال الخشب وغادي نخدم يدي. راكم عارفين ان كل حاجه ضروري خصني نخدمها بيدي باش نعرف راسي شنو كندير. غادي نخلط مزيان وقبلوا عليا خوتي دائما كما كنقول لكم البساطه. كنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا، وشكرا لكم التعاليق ديالكم زوينه بزاف بزاف. الله ينوركم والله يسهل عليكم يا ربي في هاد العواشر. هنا دائما انا كنضيف العسل بشويه بشويه وانا كنخلط حتى كيولي القوام ديالو كما وريتكم. هنا جبت اللاطه دهنتها بقليل من الزيت باش ما تلصقش، ولا دهنوا ولا فرشوها بلاستيك، ولا ديروا داك ورق ديال الزبده. هنا كميه باكله راه كثيره في هاد اللاطه جاتني. غندير الكميه هنا واللي تبقات لي نديرها في لاطه واحده اخرى، وكنبقى نطلقها مزيان وانا كنقادها على هذا الشكل هذا باش تجيب قياس اللي متساوي. وهنا بعد ما كنطلقها بيديا كنجيب ملعقه وكنقاد لها الجوانب ديالها والوجه ديالها كذلك باش يولي هكا قياس واحد. المهم الطريقه راه واضحه في الفيديو، كنتمنى كلشي يكون واضح. اي استفسار مرحبا في التعاليق ديالكم، مرحبا على الراس والعين البنات. كنبقى على هاد الطريقه هذه، وفي نفس الوقت راني راني الشكلاط درتو في حمام مائي. داك نص باكي ديال الشكلاط كامله الكحله درتها في حمام مريم باش تذوب. ها نتوما كما هنا بعد ما دابت كنخويها كامله. هنا يمكن لكم في هاد المرحله هذه ديروا الشكلاط بيض عوض الشكلاط كحل، نتوما واختياركم، نتوما اللي بغيتو.
هنا راه ما درتش هاد نص علبه، ذوبتها كامله، ولكن درت الكميه هنا ودرت كميه في داكشي اللي تبقى لي البنات، وكنقاد الجوانب. المهم انا البنات ماشي حضرت معكم شي حلوه اللي صعيبه، ولكن كل واحد والطريقه ديالو. انا هنا شاركت معكم الطريقه ديالي بكل البساطه ديالها. كنتمنى ان شاء الله تقبلوا عليا، والنتيجه راه كتكون مزيانه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقه هذه. وهنا بالطريقه العاديه الزين بحال ديال الملفي، الشكلاط ابيض ذوبته كذلك ودرته في بلاستيك ودرت هاد الخطوط هادو. هنا البنات بالنسبه للشكلاط الكحل راني درت معاه 4 معالق ديال الزيت، زيت العادي ديال المائده. وهنا الشكلاط البيض درت معاه معلقه كبيره ديال الزيت باش ذوبتهم. وهنا كنجيب السكين بالراس ديال السكين وكندير هاد الخطوط هادو، كنهبط لتحت وكذلك كنولي نطلع الفوق. المهم هاد الزين هذا راه كنظن راه كلشي عارفو، واللي ما عارفش بالنسبه للمبتدئات يستافد ولو القليل، يستافد منه. وهذا هو الشكل ديالها. هنا البنات غادي نخليها تبرد لان الجو دابا راه بارد. كنخليها ما كنديرها في الثلاجه، لا والو، نخليها جانبا تبرد وندوزو نحضروا الحلوه ديال ريشبوند اللي غادي نحتاجو لها. كما البنات حلوه ديال ريشبوند بدون زبده، بالبيض فقط. نحتاج لها 4 البيضات، زلافه ديال الزيت، زلافه سنيده، الطحين حسب الخليط، وجوج خمارات وفاني للتنسيم. يعني هادو هما المكونات. كذلك 4 مكونات اللي غادي نحتاجو لهاد الوصفه هذه، يعني مكونات اللي بساطين. بنات الزبده الصراحه كتعطي واحد المذاق فيها، الا بقات مده طويله كتعطي فيها واحد المذاق اللي خايب. يعني بالبيض كتجي احسن. كنتمنى ان شاء الله تجربوا الطريقه ديالي ان شاء الله يا ربي. هنا جبت القصعه درت فيها 4 ديال البيضات، درت فيها زلافه ديال السنيده، وكنخلط مزيان كل شاصي ديال الفاني. يمكن لكم تنسبوا بقشور ديال الحامض ولا ديال البرتقال، وخلط مزيان. وعاد درت الزلافه ديال الزيت كذلك وخلط، وليت ضفت الدقيق وضفت الخمارات، 2 خمارات، وكنبقى نخلط. لكم بطبيعه الحال الطحين راه مغربل. كنبدا نخلط المكونات ديالي مزيان. كما شفتوا المكونات بساطين، ولكن تبارك الله كتجي كميه حتى هي اللي وفيره، لا هي لا جليجه رخامه. حنا نستمر على هذه الطريقه هذه ان شاء الله. تنجمع العجين ديالي ونوريكم القوام ديالها كيف داير. هنا كنجمع الجوانب ديال القصعه وكل شيء. وهنا جمعت العجين ديالي. هذا هو القوام ديالها البنات كما كتشوفوا. كتجي ماشي قاصحه وكذلك ماشي مرخوفه. هنا كنجيب الزيت، كنبقى ندهن يدي بالزيت وكنديرهم لهذا الشكل هذا. المهم القياس نتوما اللي بغيتو، يمكن لكم ديروهم هكا، انا كنديرهم غير وحده بوحده. بغيتو ديروهم لاصقين كديروا حجم اللي صغير بزاف، باش لانه تبارك الله كيكبروا كيزكاو. هنا الفران ديالي راه سخون بطبيعه الحال، دخلتهم الفران، شعلت عليهم من التحت حتى تحمروا، شعلت عليهم من الفوق. وهذا هو الشكل ديالهم البنات بالطريقه العاديه. طيبتهم. وهنا جبت قرعه ديال المربى اللي راني وريت معكم في الفيديو الاول، صغيره، قرعه ديال الكونفيتير الصغيره ديال الحلويات. وعندي هنا الماء الزهر، نضيف تقريبا 4 كاس ديال الماء ديال الزهر، وغادي نديرها فوق النار فقط، غير تسخني ترخف معنا الكونفيتير صافي، ونحيدهم فوق النار. هنا اللي ما كيبغيش المذاق ديال الزهر يدير 4 كاس ديال الماء. المهم كتبقى اختياريه. انا صراحه المذاق ديال الزهر تيعجبني، وكنبقى نهز الغريبه ديالي ولا الحلوه ديالي وكنغطسها في الكونفيتير. وبطبيعه الحال كنزينوها بالكوك. راه معروفه الحلوه ديال ريشبوند كتزين بالكوك. صراحه كتجي زوينه البنات، كتجي هشيشه بزاف، كيجي فيها واحد المذاق اللي زوين. كنتمنى ان شاء الله تجربوها البنات وتردوا عليا الاراء ديالكم في التعاليق. ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم. واللي اول مره كيشوف القناه ديالي كنقول له هبط المربع الاحمر ابوني او اشتراك واشترك وفعل الجرس ان شاء الله باش تكبر عائلتنا الصغيره باش تكبر ان شاء الله باذن الله، وباش توصل بكل جديد القناه ان شاء الله يا ربي امين. هنا نستمر ان شاء الله على هذه الطريقه العاديه. تنكمل الكميه اللي عندي وندوزو باش نقطعوا الحلوه ديال الرخامه، لان راه بردات الجو بارد. خليتها غير هكاك، ما درتها في الثلاجه لا والو، على ما ساليت هاد الحلوه ديال ريشبون تلقيتها بردات. وان شاء الله نشارك معكم نقطعوها وتشوفوا الشكل ديالها كي جا البنات. هذا هو الشكل ديالها. صراحه البنات في الاول قطعتها بشكل مربع ولات ما عجبتنيش وليت قطعتها بهذا الشكل هذا، الشكل العادي. بغيتو ديروها في هذيك كويغطات ولا لي كيسيت ديروها. صراحه انا غير للدار غير لينا ما صافي خليتها غير هكايا،
جات زويونه. وانا هذا هو الشكل ديالهم البنات، صراحه كيجيو زويونين بزاف. هذا هو الشكل ديالهم، شوفوا اللون ديالهم كي جا، وداك البسكوي جا الشكل ديالو كذا كيعطي واحد المذاق اللي غزال لهاد الحلوه هذه. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم وتردوا عليا الاخبار في التعاليق ان شاء الله يا ربي. كنتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل كما كنقول لكم. كنشكركم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه، وما تحرمونيش دائما بتعاليقكم اللي كيفرحوني بزاف بزاف. بلي لايك ديالكم اللي اول مره كما قلت لكم كيشوف القناه يشترك باش ويفعل الجرس باش يتوصل ان شاء الله بكل جديد القناه. مازال ان شاء الله اللي قادم احلى ان شاء الله يا ربي. هنا وريتكم الحلوه الرخامه كي جا الشكل ديالها. هنا غنقطع معكم هاد الحلوه ديال الجبونط. ها نتوما شوفوا شتي الهشاشه ديالها، يعني البنات جات هشيشه بزاف، جات رطبه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. الفيديو ديالنا وصل للنهايه ديالو. بسلام عليكم، خليت لكم